يا بيي. تعالوا افرجيكم الطريقة الصح لاكل جناح الدجاج. بلفه لفه صغيرة زي هيك، بتطلع معي اول عظمه، بضغط كمان شوية هيك وبلف. قاعد زهقان، قلت اروح على المحل اجيب شوية اجنحة واقليهم بطريقة زاكية جدا وجديدة. بجيب القطعة هذه من جناح الدجاجة وباجي هنا بالسكينة، ضربه، تنتين، ثلاثة على الناحيتين، ضربه، تنتين، وبحطها على جنب. 100%. هلقيت ركزوا معي في التوابل، والموضوع بسيط جدا لانه انا بحب البساطة عشان احس بطعم اللحمة. ملعقة صغيرة ملح وقدها فلفل اسود. الفلفل الاسود بيبرز الطعم في الاكل بشكل يعني لا يمكن الاستغناء عنه. ملعقة كبيرة خل، واذا عندي صويا صوص، هذه الوصفة شبه صينية من الصين يعني. بقلبها بايدي، بعدين بجيب بيضة عشان نظبطها للقلي، وبدي ملعقة نشا كبيرة، ملعقة طحينه كبيرة، واضافه من عندي بودرة ثوم لانه الدجاج بحب الثوم، وبقلبهم. ريحتها حلوة يعني مبدئيا، وهو المطلوب. وهلقيت بريح الأجنحة هدول عشان يعشقوا الطعم، يعني إذا بريحهم في الثلاجة نص ساعة بكون كويس، وإذا بخليهم 4 ساعات بكون أكوس، وإذا بعملهم قبل بليلة بكون أكوس كوسان. بغطيها بالبلاستيكو وبقول لها go God with you، يعني روحي الله معك. شوف لنا حاجة نشربها، حاجة ساقعة، بطيخ ممكن. جوعت أنا، ما تغديتش اليوم إلا غدا واحد بس. طيب بنولع النار وبنخليها متوسطة إلى أقل من متوسطة، يعني إذا عندي 9 درجات بخليها 5 أو 4. بطلعهم من الثلاجة وبقلبهم شوي زي هيك. لما يسخن الزيت باجي هنا تقليبة أخيرة وبنزل بشويش. بدنا النار تكون متوسطة. انتوا عارفين انا وطيت النار بزيادة وخليتها بدل الدقيقتين او 3 دقائق خليتها 5 و5 عشان يطلع مستوي من جوا 100%. خلص بكفيهم وبطلعهم وبنزل باقي الكمية. خلي هذا عندكم عبل ما اجيب الباقي. امانة، ها امانة مين؟ طالما هذا قاعد معاكم على الفاضي مش حلاقيهم. بدي اجيب ليمونة صفراء وليمونة خضراء، ابرش شوية منهم. هاي الاصفر تحت، حلوة الريحة، حلوة حلوة حلوة. بنجيب الباقي هلقيت قبل ما يبردوا ببرش عليهم الليمون الاخضر وهو المطلوب. وبنقول بسم الله، ناخذ من اللي تحت عشان ابرد شوية. يا الله بيه، بقول له روح. تعالوا افرجيكم الطريقة الصح لاكل جناح الدجاج. باجي زي هيك بمسكه بايدي التنتين، بلفه لفه صغيرة زي هيك، بتطلع معي اول عظمه، بضغط كمان شوية هيك وبلف، تطلع معي العظمة الثانية. هجيت هذا صار ايش؟ صار boneless. بشيل القرقوطه اللي على الجنب، هيك صار جناح بلا عظم يا حبيبي. وبنقول بسم الله. يا بيه، خطر على بالي شغله على السريع، على السريع. كاتشب، نص الليمونه، وعسل. هذا الاشي كتير لذيذ. الاولى والثانية، وبنيجي هيك. يا الهي.